تحياتي العشرة، كي دايرين؟ بخير، امور هانيه، مهلين في الوالدين كما قلنا. كي دايرين؟ بخير، اموركم هانيه. اليوم جينا نشوفوا واحد الحاجة زوينه، هي انك بغيتي تدور برشلونة في الباركون. كتشوفوا الناس معنا كتخرج هنايا، ها هما الناس كيخرجوا هنايا. هادي كيضربك جولة خفيفه، يعني جولة داخل بحر ديال برشلونه، باش كتشوف المناظر خلابة كاملة ديال برشلونه. هنايا هاد الناس هادو اللي كنشوفوهم دايرين الصف هنايا، هادو كلهم غادي يضربوا جولة داخل البحر. علاش؟ باش يشوف برشلونه. هنايا كاين números، كاين número 4، 5، ها هما كما كتشوفوا معايا. هذا اللي غادي يمشي دابا، غادي يخرج دابا، ها هو هذا اللي غادي يتقدموا فيه هاد الناس هادو. ثمن راه بسيط الاخوان، راه ماشي شي ثمن، 11 اورو، يعني 12 اورو تقريبا كاع، 2200. كما كتشوفوا معنا جولة كيضربها بك صغيرة. هذا من نوع خاص، هذا ال bateau من نوع خاص، هذا خاص غير فيه الجلوس، وهذا بحال اللي كتقول ديال الشراع. دوك ديال الشراع كيمشي هذا، كيمشي بال bâche. هذا بال bâche، هذا ماشي زعما هذا الاخر كي فيه الموتور، هذا ما فيه لا موتور لا والو. هانتوما كما كتشوفوا معنا ما فيه لا موتور لا والو. ها هو واحد اخر جاي دابا. تابعوا معنا الاخوان، ما تنسوناش دعمونا باللايكات. ها هو خونا جاي دابا، هذا غادي يوقف هنا. هذه جولة صغيرة، اللي بغى يضرب دورة هنا هي صغيرة، يعني الصراحة اللي جو ما جاش لهنايا يشوف برشلونة عن بعد من البحر، يعني ما كاين لاش. ها هو هنايا، ها هو جاي غيجيب دورة. هذا غيمشي مال هنا. وتشوفوا معنا الناس هنايا، ها هو جاي. شوفوا معنا هنايا صراحة كما كنقول لكم الأمل. ها هو جاي. ¿A quién me cruzo? هو جاي. انا نقرب وقفوا الناس دابا. ها هما الناس فين راكبين. ها هو القبطان، تشوفوا معنا الف. ها هو تحيات. هذا ها هما بداو الناس كيركبوا، ها هما الناس بداو يركبوا. الناس كيركبوا. كما قلنا ها هما الناس كيركبوا. هذا غيهز كاع هاد الناس هادو. من هنا نخليكم، تحياتي يا ناس. هنايا عندنا الطاطينات.